مرحبا، اليوم بدنا نعمل مع بعض طبق يعتبر من أشهى المقبلات يلي بتزين صفرنا، وخاصة برمضان، واللي هو السمبوسك. ومين مننا ما بيعشق هالطبق بكل أشكاله بمختلف حشواته الطيبة. واليوم بدنا نعمله بالعجينة الجاهزة الخاصة فيه، وكمان بعجينة السبرينج رول، واللي بتميزوا عند اليوم بقرشتهم الغير شكل ولونهم الذهبي الجميل. ولهيك خلينا نروح مع بعض ونشوف كيف رح نطبق وصفتنا وشو محتاجة من مكونات ومقادير. محتاجين بصل، فلفل، توم، زنجبيل، بهارات مشكلة، بطاطا مسلوقة، وأكيد عجينة السمبوسك. أول شي بنحضر حشوة البطاطا. بنضيف حبتين من البصل، وقرن من الفلفل الأخضر، وقطعة صغيرة من الزنجبيل، وثلاث فصوص من الثوم. بنطحنهم كتير منيح، بنقليهم بزيت على النار، بنقلبهم لتنشف مية البصل، وبعدين بنضيف معلقة صغيرة من الكاري والبابريكا والكمون والبصل المجفف والملح. بنحمص البهارات كتير منيح لحتى تطلع ريحتها، وبعدين بنضيف البطاطا المسلوقة مثل ما شايفين. بنقلب كتير منيح لحتى تاخد البطاطا نكهة البهارات كلها، وبعدين بنحاول نهرسهم لحتى تتغلغل كل البهارات بالبطاطا وتتعشق فيها ونحصل على هالقوام. بنتركها على جنب لحتى تبرد. هلأ بالنسبة للحشوة التانية هي حشوة اللحم. أنا قليت اللحمة والبصلة مشان ما أطول عليكم الفيديو، وبمجرد ما بردت معنا الحشوة ضفت لها بقدونس مفروم. وبالنسبة لحشوة البطاطا بنضيف لها كزبرة بتلبق معها كتير. وهيك حشوتنا جاهزة. بنحضر الخليط اللاصق اللي هو عبارة عن طحين وشوية مي. بنحرك كتير منيح لنحصل على هالقوام. وهلأ مرحلة الحشي. بنجيب شرايط السمبوسك مثل ما شايفين، بنلفها بهالشكل وتكون مسكرة من فوق. نحشيها بمعلقة كبيرة من الحشوة، ونتأكد انه الحشوة جوا، وبنحاول نسكرها على الجهة المقابلة بهالشكل. وبعدين الزاوية بنسكرها بالخليط اللاصق، وبنحصل على هالشكل المثلث المرتب. رح اعمل معكم وحدة تانية. شايفين كيف بنلفها من فوق؟ بنحط معلقة كبيرة من الحشوة وبنكبسها، وبنتأكد انه الحشوة فاتت للزاوية من فوق. وباستخدام الصحن بنكبس من الجهتين، وبنسكر على الجهة التانية لنحصل على مثلث متساوي الأضلاع. مثل ما ملاحظين بنسكر بالخليط اللاصق، وبنتابع لحتى نخلص كل الكمية. طبعا فينا نحشيها بالحشوات اللي نحن بنرغبها. ممكن نضيف جبنة مع البقدونس، ممكن جبنة مع النعناع، ممكن نضيف بازيلا لحشوة البطاطا أو بازيلا لحشوة اللحمة، مثل ما انتو بتحبوا. هذا كله بيرجع لذوقكم الشخصي وانتو شو بتحبوا. هاي كمية السمبوسك باللحم. وبالنسبة للبطاطا كملتها بعجينة السبرينج رولز. بنلفها من الزاوية وبنحصل على هالشكل الحلو. هلأ بنباشر بقليون بزيت متوسط الحرارة لحتى ياخدوا هاللون الذهبي الحلو. بنحطهم بمصفاية لنتخلص من الزيت الزايد. ونفس الشي بالنسبة لسمبوسك اللحم، بنقلي الكمية اللي بنرغبها، وبعدين بنصفيها وبنحطها بصحن التقديم. بنرشها بشوية بقدونس مفروم وشرايح من الليمون الحامض، ونقدمها لعائلتنا، وبنستمتع بأطيب تشكيلة سمبوسك ممكن نعملها بالبيت بحشوات مختلفة. عن جد طعمة ولا أروع. بنبلش فيه إفطارنا
ما تتخيلوا طعمتهم شو طيبة، وخصوصا لعشاق الأكل الهندي فرح يستمتعوا بنكهة البهارات الهندية اللي ضفناها. رح فرجيكم قلب سمبوسك اللحم من جوا. لاحظوا كيف الحشوة غنية ومعباية بكل الزوايا، يعني ما بنبقى عم ناكل عجين على الحل عن جد. والبقدونس عطاها إضافة رائعة، شايفين كتير طيبة. وهي سبرينج رول بالبطاطا، بحشوة البطاطا الهندية، عن جد طعمتها كانت ولا أروع. وهي بالجبنة، ومثل ما قلت لكم فيكم تتفننوا بالحشوات، هذا بيرجع لكم ولذوقكم الشخصي شو بتحبوا. هاي كانت وصفتنا لليوم، بتمنى تكون عجبتكم وبتمنى انكم تجربوها وما تترددوا ابدا. وما تنسوني من اللايك والسبسكرايب وضغط زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح نزله ان شاء الله. باي باي.